هذه هي كاب شويكه اللي ما كيعرفهاش كاع الدراري الصغار. قبل ما يتبنى la piscine تعلموا هنايا، ومنهم انا. اما كتجري في هاد الحجرة هذه واما كتجري في هاد الحجرة هذه اللي واقف فيها انا. غير كتعلم شوية هنا تعوم، كتنتقل للمرحلة الخطيرة، هي هذه دار فلوكه اللي كتشوفوا دابا فين كاين الماء، من هنا للبحر كبير. كتعلم هنا وتطبق ليه. والله الا الصراحة ديال العومان زوين، ولكن راه ماشي ديال الغطيس. هذه هي ظهر فلوكه، هذه هي كبشويكه، وها هو الساريج، هو هذا المسبح الكبير في الرباط. جينا بغينا نغطسو ولكن ما كتبش. البحر ماشي ديال الغطيس. كان ليا نهبط معايا الكسبه، ما هبطتهاش معايا. معليش، اللي فراسك غادي يجيني. تهلاو في راسكم الخوت، ما تنساوش تابوناو عندي.